Easy go. الشعب لا يهان، الولي يا شباب، هذا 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 الشعب لا يهان. كل يوم مسيرة، كل يوم مسيرة، كل يوم مسيرة، والله ما حاسين. كل يوم مسيرة، كل يوم مسيرة، والله ما خليها عندك الحاج علقها. الله أكبر سلطان الشعب، الله أكبر سلطان الشعب، الله أكبر سلطان الشعب، الله أكبر سلطان الشعب. كاينه العربي كاينه. يا شباب، الشباب لا يهان، لا مجلس يا شباب، والشباب لا يهان، يا شباب، هذا الشعب لا يهان، لا مجلس يا شباب، هذا الشعب لا يهان. صوت العرب ينادي. شغل وليداتنا تاع الجامعيين، جامعي الرب العالي، شوف جامعي الرب العالي، اصحابه وحبابه راهم يجيبوا في 20 مليون للشهر. حنا تاوعنا وليداتنا نستناو في الادماج، نستناو في 800 مليون ونص. حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي. السيولة شويات وليداتنا يستناو في الشيخوخة، يبقوا قدام عدد. ارحل. محمد رسول الله. واش عبد القادر؟ يا سفيان، هل مصلحة يا سفيان؟ ولازم نكونوا نراجعوا على حقوقنا بسلميه وفي كل ميدان رانا واجدين. لازم التغيير التغيير التغيير، رانا نطالبوا به اليوم والمطالب مشروعه. التوظيف لا يوجد في هذه الولاية، مهمشه، الصحة، مستشفى بدون عتاد، مستشفى بدون عتاد، ناس تموت في صمت، ناس تموت. اسمح لي، حميده الرب العالي محروق عنده 3 شهور، محروق في السبيطار يتلاوح باش طلعوه للدويره ما كانش. رجعوه لحد ميدان. علاه يا الرب العالي، علاه في المنكر قاودنا جامعيين يستناو في الادماج تاع 1.5 مليون، وغولنا كيما هما المتخرجين يجيبوا في 20 مليون. علاه ولاية غنية وفي نفس الوقت فقيرة، فقيرة لادنى المطالب. رانا نقولوها الوالي لازم يرحل، لازم يرحل، رانا نطالبوا فيها ويجيبوا لنا انسان يكون يحب الولاية ويخدم الولاية، يخدم ولاد الولاية. كفانا صمت، كفانا صمت، رانا متنا بهذه المسيريه اللي رانا فيها. الحجر لازم يرفع عن هذه الولاية. كيفاش الجلفه فيها الحجر مرفوع، قردايه مرفوع، القمامة كلاتنا في بيوتنا، هذا ظلم كبير. لازم ترفع الحجر على هذه الولاية، ونطالب من الوالي لازم يتخذ قرار في اقرب وقت، لقد الولاية الهاوية، ولاية لازم تتغير الولاية. يا الوالي يا الوالي dégage. واليوم رانا ورينا للمسؤولين، ورينا للمنتخبين باللي هما فاشلين، وحنايا متحدين. حنايا الاقواط 24 بلديه حضرت وقفت هنايا اليوم وقدوه. الى ما توفرتش المطالب نزيدوا نوقفوا كل سنة نوقفوا. dégage كيما رانا اللي اتفقنا عليهم فهم مش المسؤولية، يروح للجزائر باش يقوى في journée، لازم يطالب على حقوقنا. اسمع، انا خدام الحمد لله، راني متضامن مع هؤلاء الرجال، هذول العقلاء، هذول العقلاء اللي ناضوا. اللي قال لك عقلاء راحوا الوالي يكذب عليك. مسيو الوالي، مسيو الوالي، هذه الولاية c'est la civilisation. اسمع، حضارة، اذا ما قربتش حنا قروك. هذه اول جنرال في الثورة الجزائرية مات، بوسكارين مات هنا في الاقوار، باش تعرف بلي هذه البلاد خرجت رجال. اسمعني، خرجت رجال، خرجت علماء، سيك صيبه وبروكويسي، سي بكر الحاج عيسى، رجال علماء. الرياضة كان في اعلى مستوى. روح شوف ملعب municipal حذاك 50 متر، نتحداك اللي روح شفته. علاه وليداتنا ما عندهمش حق، عندهم ملعب محترم. اسمع زيد الشغل، اسمع الشغل. انا راني خدام ولا خدام الحمد لله. عندي بنيره في ال lycée مزال راني كاري دار. مازال راني كاري. هذا الشباب على مساكين. اسمع على بني جاي حسر من، اسمع حسر من الناس. اسمع لي، الناس تجي parachutés حنا ماناش ضد، بصح باش تخلي تا وليدات الولاية جامعيين. هذا وين كنت مع واحد انا جامعي مسكين taxieur، قال لك شوف، قال لي انا جامعي داري 5 سنين مازال ما كاينش خدمة هنايا. est-ce que c'est normal هذه؟ مسيو الوالي، انت الوالي نقول لك واحد الكلمة من عندي من درك. انا من قدامى لاعبين اتحاد الاغوار، نقولها لك في ال sport. انا انت ارحل، انت راك retraité، بقى لك عامين وتروح ولا عام، روح بعدنا، ما تضيعش وقت بلادنا. خلي الشباب تاريخيا عاود. تاريخيا اسمع، انت اللي راكم بالبلديه وانا مار منكم تاع البلدية. ياسر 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 دمرتوا. شوف هذه تعطيك سكن تلاعب، اراضي تلاعب. اسمع، ماكمش تتعشموها، ماكمش تتعشموا على عروضكم. كليتوا حتى الخلاص، مديتوا رشيتوا، ياسر عليكم يا ربي. رانا نروحوا زوج شبلان. شوف هذه ماهيش مطالب، اسمع ماهيش مطالب، هذه حقوق تاع الشعب. حنا الشعب تاع الاقواط من حقنا نقولوا لك الوالي روح على روحك، ماكش من مقامنا، ماكش من مقامنا، ارحل. انت اسمح لي، الوالي تحدات 3500 شخص تحداتها اللي دارت القرعة في la salle، وما قدرش تحدى واحد محضر قضائي. يجيك في التالي يقول لك انا ما سينيش، تقول لهم كاع اعاده القرعة. علاه مساكين، علاه الناس فرحت وراحت تدير العقود نتاعها. هل هذا قرار؟ هذا راك مخك انت. هاي هذه اللي تكلمت هايوان ومازال، اسمع مازال تزيد مسيره ان شاء الله بربي، ماناش حابسين بربي ان شاء الله حتى تروح، حتى تروح. حصر من شوف الشركات مليانة بحصر من، اقسم لك بالله. اسمع والله العظيم، اسمع انا خدمت في حصر من، انا خدمت في حصر من، ياك اقسم لك بالله كاين شركات مليانة، ياك شركات مليانة بحصر من. والله يا الشباب البطال كامل تكون تدخل في كل شركة 5 برك، والله العظيم قد فنيهم كاع خدامه يا صاحبي. يجي parachute، يسمع 800 كيلومتر، يجي 800 كيلومتر، يجي titulaire، يجي titulaire في ال poste تاعو. لا على ولا الشبيبة تاعنا هذه الهضرة هضرنا عليها، هذه الهضرة اللي راهي c'est grave. قلت الولاية، اسمع للتاليه، الولاية هذه اسمع راكم دمرتوها. كانت في les années 80 كان من انظم الولايات يا صاحبي. روح شوف الوسخ وش صار. اسمع والي ولاية ما قدرتش تنظف الولاية نتاعك، راك ماكش بنادم انت، راك ماكش بنادم. تربح تربح تربح. الصحة 10 بدون عتاب. زيد الحجر هذا راه دمرنا هذا. كيبان الحجر، اسمع لي، كيبان الحجر. la poste فيها la chaîne معليش، ال transport فيها la chaîne معليش، اسمع ومن بعد برا الشعب اسمع سكر عليها 8. علاه زين حاجة واحدة اخرى فكرني بها. هذا شوف اسمع راه ما على والدك الولد. روح شوف البنية التحتية تاع الولاية، روح شوف الطرق، راك معانا انت، راك حاط معانا في الولاية هذه، راكم عايشين كي هو كي نواب، est-ce que عايشين معانا دور، راهم عايشين معانا. الا كان راه كاين ناس، اسمع راه توصل لك عندك اللي راه l'image مش مخلوطه، راك فوق، راك غالط الناس اللي توصل لك، والله كاع قاطين هذول. اسمع هذا l'entourage تاعك، هذا l'entourage تاعك راه داروا من التسعينات ما حبش يروح، لازم يروح. تجي ناس مخلصين للولاية هذه باش تخدم يا صاحبي. رانا حنا توالا، رانا في كلش، الميدان الرياضي، في الصحة، في الشغل، في كلش. انا بلي راه ولا في ال lycée راني مستشكل. الله محمد رسول اتقوا الله. خدمنا للرياضة، خدمنا للولاية، بعد en fin de compte رانا كيما راهم الاف، راهم الاف. زيد حاجة واحدة اخرى برك، كيما هذيك انت الوالي دارك هذيك البلاصة اللي en face دارك تاع الصاد العقرب بكري كانت تستقطب الاف الرياضيين، رحت استوليت عليها، درتها نباتيه وحاتيه، فيها روان عود يروض 5000 راه تركب فيه الوليدات. وروح شوف على عام سكره، انت l'entourage تاعك عند المسجد اللي راه عند الولاية، تريقلو الطريق زيرالدا سماوها زيرالدا مريقله. ايوا وحنا روح شوف الاحياء، روح شوف ايوا لو كاين الاحياء. لا انت يا الوالي اسمع انا نقول لك، ضيف الى ذلك يا طاهر، الوالي مرقدنا معاه الحاشية اللي راها مع الوالي يا طاهر، حاشية الوالي يا طاهر. شوف اسمع. زيد رسالة لتبون، يا تبون رحنا على وحدك، انت راك مريض، انت راك مريض قاعد في المانيا العبليس، الدولة راه قاعدة بدات تتحرك تو وراك تو راك عايش. هذا الولاية الوالي راه راح يقرقك هذايا، الوالي هذا والله اللي يقرقك. شوف احنا هذه حقوق ورسالة الرئيس منا direct الرئيس، راك تشوف normalement، راك تشوف، شوف الولاية واش صار بها، الا ما تتحركش في اقرب وقت دير حلول، دير حلول للشباب وما تحركش، صدقني اقسم لك بالله العلي العظيم الرايح يتحرك الحراك من جديد، الحراك راح يتحرك من جديد. هذه اللي نقول لك. شوف الحوايج هذو تاع الولاية تاع الاغواط راها ياسر اللي نتكلموا عليها تاع الشغل اللي راها تصرى في حصر من الحوايج اللي تصرى كاع الناس على بالها بها، الناس اللي راها تجي منا ومنا. سكرنا الوكالة تاع التشغيل سكرناها، وراهم الشباب درك مسكرينها، وهدرنا مع الوالي نهار اللي كان الوالي في نزهه في الصيف اللي فات، هدرنا مع الامين العام وحضر المدير تاع مفتشيه العمل تاع l'inspection travail، وحضر المدير الولائي. واش قالنا مدير تاع مفتشيه العمل؟ قالنا انا نخدم في خدمتي في حصر من ونكتب في التقارير تاعي ونجيب فيها العدالة، والعدالة مش تخدم في خدمتها. برك حنايا ما فهمناش هذا المدير تاع مفتشيه العمل هو اللي يكذب ولا العدالة مش تخدم في خدمتها؟ فهمونا هذه، فهمونا فيها. عدالة نايمة. احنا على الضيق، هاي جامعه هنا عمرت فيجي خارجه منها خيوتنا وشبيبه نتاعنا متخرجين، يروح يلحقوه الحرام، يولي يدرع في certificat ويخدم في خدمة خاطياته مش خدمته، هما ملحقينه الحرام، هما ما لو شنو هذيك عمرت ليجي دايرينها كوري ولا شنو، صافي القراية هذه هبوني الحجر. هذا الشعب هذا كل واحد عنده مشكل، واحد عنده مشكل تاع سكن، واحد عنده مشكل تاع صحة، واحد عنده مشكل تاع واحد عنده مشكل تاع عدالة، واحد عنده مشكل، عندهم مشاكل، واحد عنده مشكل السيولة، واحد عنده مشكل في التجارة، واحد عنده مشكل، راه ما كاين والو، راكم خلاص راكم لحقتونا، مش هذا الشيء راه مش راه رايح يدير الحركة هنايا مش normal. ماهيش كل سنة على بويك حاسر من طلعنا من الدار وشغل كاع شي بخار عليه ومانيش صاحبني poste مش عندنا كاع الشباب مش صاحب poste. كيفاش t'imagines انت؟ كيفاش؟ علاه مملكة l'ONAFOR تاعهم، علاه لوناس بالمملكة سونادراك تاعهم شغل بوي ويجيب ولاتو صافي حنا وشني خضرة فوق طعامه. الوالي dégage dégage. السوق الاسبوعي، السوق الاسبوعي كاين واحد الناس مساكين كاع كاين واحد الناس مساكين راه تسترزق من السوق، ياكلوا في الكسرة من السوق، رحتوا وقمعتوهم، ولا يخمم في تخمام ماهوش تخمام، ولا يخمم في تخمام هو زين. المدير الامام هذيك لعبه محسوبيه، عرف، رشوة، المديرة على واش هذه دايما نقول لكم على واش هذه السي العدالة نايمة. كون جات كاينه ال carte rouge كيما راه les arbitres في الصطادات ما يعاودش يقلط الكارت، دير له carte rouge تقلط تربح باكم كاع. واللي درناهم حنايا وطلعناهم خافوا ربي، راه قدوات عاشوا اللي درناكم يكتونا انتم تاع وليداتنا، خافوا ربي. يا جماعة هاد الناس اللي درناهم خافوا ربي، على بالكم بلي راكم رايحين عند الله يطبق الخصوم، معناها عند ربي يولي هذا ولا انا قسم تاعك القدرة تاعك بالتالي ارفدوا رقاباتكم وروحوا، ما كنتش اهل لها، ما عندكمش ضمير، ما عندكمش حسن من يا جماعة، حسن من يا الوالي، حسن من هذه من تابعه للسير وطرو كيفاش تابعتنا بالكلمة، تابعتنا بالكلمة والشر فهمنا كيفاش دايرة هذه، كيفاش دايرة. واحد حاجة ثاني باه ما تروحوش، خلوك شدوا في بعضكم، خلوكم. من تاع خليكم من عميسن وخلوكم من جماعة كيما جماعة الناس حسر من كي يجيو تاع الأغواط شوية راهم ما يتفاهموا ما لا والو جهويه ما كاينش. والمناصب اسمع، انا قسما بالله يا جماعة درت واحد النهار خاصني امي على بالكم بالك على بالو بيه واحد النهار درنا قصدنا عمارنا يا ابن عمي. كيفاش في بلاد غاز وبترول مش خدام، رحت نديروا مدافع وقفت رحت نوضت منا كاش الذهبية على والو. هادشي متواطئين، الوالي متواطئ مع الامام دخلوا بن عمي، والوالي متواطئ مع الماء ما عطية طب مصالح شخصية هذه عارف مازال. لا خلونا ديروا التحقيق ولا ما كاينش سوناتراك ديروا تحقيق فيها. سوناتراك اللي فاتت ما الناس ما نهضروش، شوف الناس راه تموت. سوناتراك راهم هادو نقول لكم واحد الحاجة بالتالي هذا هضره يا جماعة بالتالي خلاص القول يا ما نحتاجوش مش كيما راه تحقيق بالعقار الفلاحي. الناس اللي راها تبني ورايحه، الناس اللي تدي بالاراضي، يا هل ترى غدوه امام ربي واش راح تقول له ربي؟ عند القاضي، عند العادل، عند ربي سبحانه واش راح تقول له؟ يا شيخ ربي اسمع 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 يا جماعة نقول لكم كلمات يا جماعة. خاف ربي يا جايح راني كي نهضر لك راني خايف عليك. غدوه عند ربي راني ما نديهاش عليك طبه ولا نديها لك حسنات ونعطيها لك سيئاتي اللي وصلتني انت نديرهم. توصلني نشرب ما ننسى، توصلني ندير حوايج ما ننسى، نعطيهم لك خاطر انت ماكش انا مش مطبايع، انا بالفاميلي. انا كون جات هاد الصوالح les moyens موفر ما نديرهمش يا جماعة. راني خايف عليكم، خافوا ربي. ما عندكش ضمير كي تحط راسك فلوساتك ما يحاسبكش شوية ضميرك، ما يحاسبك شوية، ما تقولش هادي واش راني ندير واش راني نسرق. راكم فضوا ال monde في الساحل، ال monde ياك العالم فضوه في الساحل. اكبر سراقين في الجزائر، ما كانش ناس سراقه كيما الجزائر. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا المجال الرياضي يا جماعة. المدير تاع l'ANEM هذا على واش نقول لك، على واش المدير تاع l'ANEM كهرات اللي راهم دايرين بيه، اللي دايرين به تاوعنا اسمه هذا المدير اللي دايرين به تاوعنا. عاطيني واحد الهضرة علينا باللي هادي ما كاين والو. هذوك الناس اللي راه تهضر لك الحاشية تاعهم راهم مخلطينك، رانا الصابرين سميهم انا سدوهم ما نسميش اخرى. هادشي عندهم حوايج هيكله التشغيل. لا على بالهم بها، يمثل عينه ما يمثلش روحه. مناصب تاعهم يا هل ترى راه ربي يتلحقوا في message على بن بلادك، تخون في بن بلادك تقول له يا والو، تخون خيانة، تخون في بن بلادك يا جاي. حاشية كاملة الحاشية هذيك المدير راهم مخلطينك والعشيه تقدر. هذه هي. السلام عليكم وبالتالي dégage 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 dégage. كلمة واحدة، عند الله تلتقي الخصوم، تحسبونه هين وهو عند الله عظيم. يا حكاره. بسم الله الرحمن الرحيم. نهضر لكم في المجال الرياضي. انا كلاعب ياكم مازال جاي الدنيا، كون كاين الملاعب المدربين اكفاء. راني مانيش هنايا، راني ماشي، راني نقول راني لاباس عليا وراني joueur وعندي لي دربون. ما كاين راهم الصادات مسكرين على جال من كورونا. ها انا هنا في الجامعة على جال مدينة. ها وراهم les sélections، وراهم لجنة تابعه لكرة القدم. يلا نديكم لجان المعمورة، يلا نديكم الحفير، يلا نديكم القصرون. لجان دايرين كيما يلعبوا بالحفا، يلعبوا بالحفا، هذا مسكرين ما كنا نوسخ. علاه هل ترى انا لاعب صغير؟ علاه بعد اسمع شوف كيما هذا ياك، اصبر كيما هذا يبكي على الرب. علاش بسيطة؟ هذه مش مطالب، هذه راه حقوق. نحوس نلعب في ورقله، نحوس على sélection ورا من المطالب، ورا الحقوق نتاعي. ها انا كلاعب كان نطلع صغير جاي للدنيا ونولي في مسيره مع ناس كبار، ما جاتش هذه راه مطيح وراك انت. ها اهضر مع اللجنة اللي تابعه لكرة القدم من الرياضة، وراه مدير شباب وهي قاعدة مسكرين. ها انت راك تخمم ولا ولادكم. انا وين خصم عندهم، وين خصم عندهم ربي سبحانه. بارك الله فيك. فيديو ولا live؟ live live. شكرا يا رجال ما شاء الله. عاودوا معليش partager قال لي groupe. عاود بس. عقبوه. عقبوه.